السلام عليكم، رمضان مبارك، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، ان شاء الله ربي يتقبل منكم الصيام والقيام وصالح اعمالكم واعمالنا. مساء الحب، مساء الورد، مساء العطر والياسمين. مرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد. بديت لكم la vidéo تاع اليوم بحاجة حلوة، وربي يحلي ان شاء الله كامل ايامكم. هنايا مع دخلت للكوزينه قلت ان نسبق ندير طاجين الحلو، نبدا اول رمضان يعني بحاجة حلوة كما راكم تشوفوا. هنايا حكمت عبرت الفواكه المجففه نتاعي، وعبرت بنفس الكيله سكر وزوج كيلات ماء، ودرت القرفه ودرت نجمه الارض. وهنايا راني نسيت الزبدة، يعني ضفتها مع الاخر، ما كنتش يعني صورت. ما تنساوش يعني ثاني الزبدة. وحطيت ال sirop نتاعي هو طاب يعني، وانايا ضفت عليه الفواكه المجففه وخليته حوالي 10 دقائق. جاني ما شاء الله، جاني طاجين الحلو وعليه الكلام كما راكم تشوفوا. هو يعني ولا يغلي، وانايا ضفت عليه الفواكه المجففه نتاعي بعد ما كنت خليتها تنقعت لي في الماء كما راكم تشوفوا. بعد ما خليته 10 دقائق ضفت عليه اللوز. انا هنايا درت اللوز اللي بلا قشور نتاع طاجين الحلو، ودرت اللوز العادي puisque يعطيني شكل باهي. نحب يعني نضيف اللوز اللي بالقشور نتاعو واللي بلا قشور كما راكم تشوفوا. جاني ما شاء الله. هنايا ما كنتش درت العينة، كنت درت يعني غير المشمش والزبيب الكحل والزبيب الاصفر العادي. كما تعرفوا كلش راه غالي، كلش راه غالي يعني vraiment ما لحقناش نشرو كل حاجة. ان شاء الله ربي يقدرنا ويقدركم كامل. هنايا بعد ما طاب ضفت عليه مزهر، مزهر هذاك هو اللي حيعطي له هذيك النكهة وهذيك الريحة اللي تجي ما شاء الله ما شاء الله. المهم جاني روعه روعه. بعدها مباشرة هنايا جيت باش نفرز المصروف كما راكم تشوفوا. سبقت ستفت البيض في البلاطو تاعو، ومن بعدها جيت هنايا للحم، قطعت اللحم وقطعت هنايا عندي كان عندي dinde ثاني كنت قطعته، قلت نطيب به الشوربة، ندير اللحم وندير ال dinde مع بعضهم puisque نحب نطيب به، تجي الماكلة تاعو بزاف بنينه وفي نفس الوقت ماهوش مدسم. كما راكم تشوفوا بديت ثاني بالشوربه بعد يعني ما كملت الخضرة نتاعي وكل شيء. جيت هنايا باش ندير شوربة فريك، ثاني شوربة جاتني يعني زينة وقلت نشاركها معاكم، pourtant يعني راني حطيتها يعني فات وبارطاجيتها معاكم. l'essentiel حطيت اللحم نتاعي تقلى لي bien مع حبه نتاع بصل حتى تكرملو، ضفت عليهم شوية ملح وخليتهم هما تقلاو bien. وانا بديت نضيف التوابل. هنايا التوابل الاختياري كل واحد كيفاش يدير. انا ندير طوماط، ندير حبه الحلاوة، فلفل حار، فلفل احمر، ودرت غير شوية برك نتاع فلفل اسود، مانيش مولفه ندير mais حبيت ندير قلت طلق لي ال goût تاعها هذاك، وشوية نتاع كزبر والقرن هذا نتاع الفلفل. ومرقت، ما كانش هنايا عندي متوفر الحمص، انا شوربة فريك نديرها بالحمص، يعني ندير فيها حبات نتاع حمص، واللي درت حبات نتاع جلبانه هكذا باش ما تجيش يعني simple ما فيها والو غير الفريك. بعد ما غليت لي bien وطابت لي يعني هذيك طاب لي اللحم نتاعي، ضفت عليه ضفت الفريك مع الاخر. انا الفريك toujours نحب نضيفه مع الاخر، ونخليها تزيد تغلي 5 دقائق ونطفي. ندير لها النعناع والكزبر، وما ننساوش ثاني زعيتره راح تمد لك واحد النكهة تهبل. ورحت هنايا باش نزيد نكمل نفرز واش مازال لي. هنايا درت قطعت الكزبر، درتو في porte-manger، درت له هاد الفرشيطه هكذا باش ما يذبلش وما يخسرش، mais ما غسلتوش يعني هكذا باش يبقى لي يعني تبقى الريحة نتاعو مليحة وما يخسر ليش ثاني. والفلفل ثاني درتو في porte-manger. هاد les porte-manger يساعدوا بزاف يعني ينظموا لك الفريجيدير وما يدولكش espace كبيرة يعني في الفريجيدير، يدولك غير تقدر ديري 2 3 فوق بعضهم. الطوماط ثاني كنت مسحتها وحطيتها في porte-manger، كل حاجة يعني ستفتها في بلاصتها. وجيت باش ندير deuxième plat. اللي يعرفوني من اول ما فتحت القناة نتاعي على بالهم بلي انا من عشاق الجلبانه، نحبها بزاف surtout في رمضان. هنايا درت كمية لاباس عليها نتاع زبدة، درت اللحم نتاع ال dinde خليته تقلى bien، ومن بعد ضفت عليه البصله خليتهم تكرملوا، ضفت عليها الجلبانه، وقطعت ثاني حبه نتاع زروديه. بالنسبة للتوابل درت كركم، درت تتبيله نتاع مرقه بيضاء، درت زنجبيل، درت كزبر، درت زعيتره، درت الملح، درت شوية نتاع قرفه، مش حاجة يعني غير شوية برك على راس المغرفه، درت ثوم ثاني powder، حركت يعني بالمغرفه، تخلطوا لي التوابل هذوك مليح. ومرقت القليل من الماء برك، يعني ما كثرتش، وخليت الجلبانه نتاعي طابت. هي طابت يعني بقات فيها la sauce غير شويه، يعني ما حبيتهاش تكون مرقه، حبيتها تكون شوية ناشفه، وانا طفيت عليها. هنايا كان الفطور نتاعي واجد، بقى لي غير ال flan، بقات لي يعني تحلية، قلت ندير flan حاجة خفيفة parce que ما كانش فضل لي الوقت. هنايا طيبت ال flan كيما راكم تشوفوا، بديت نحط في الفطور نتاعي. الشوربة راهي جات تشهي، جات فيها واحد الريحة ما شاء الله. كيما تعرفوا الشوربة نتاع رمضان يعني فيها ريحه spéciale، احنا نقولوا لها ريحه رمضان. وهنايا بدينا نحطه في الفطور، يعني كان الفطور نتاع اول رمضان فطور متواضع و malgré يعني ما كثرناش، ومع هذا والله ما كلينا. رانا كيما نحطو الفطور كيما نهزو، نتوما ثاني راكم كيما هكذا، والله غير حنايا راها مسدودتنا الشهية، malgré يعني جا كلش بنين وكل شيء، mais مع هذا يعني ما ناش ناكلو. الجلبانه نتاعي درتها في هاد ال plat، شوفوا كيفاش جات عاقده وجات بنينه ما شاء الله. ال macédoine والمطلوع كانت دارتهم اختي. هنايا وجدت الفطور وحطيته، راه رايح يأذن. نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ان شاء الله ربي يقدركم باش تصوموا رمضان وتقوموه، وربي يغفر ان شاء الله كامل ذنوبنا وذنوبكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم. تهلاو لي في رواحكم، ما تنسوش تخلوا لي دعوة من قلبكم، وانتم ثاني ربي يفرحكم ويسر كامل اموركم. السلام عليكم.